السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم ايكونوميست في هذا الفيديو الجديد. الفيديو خاص بلا كونتابيليتي جينيرال. هذا البارتي الرابع ديال ليكسبليكاسيون ديال الدرس ديال لا ريغولاريزاسيون دي برودوي شارج. 3 بارتي الاولين شرحت لكم لا ريغولاريزاسيون دي شارج، شفنا لي شارج à payer aussi شفنا لي شارج à recevoir. اليوم ان شاء الله في هذه البارتي ديال اليوم غادي نشرح لكم لا ريغولاريزاسيون ديال لي برودوي. بالنسبه لا ريغولاريزاسيون دو برودوي فيها جوج ديال الحالات، كاين لي برودوي à recevoir وكاين لي شارج à constater d'avance. دونك بالنسبه لي شارج à payer كتكون عند لو كليون، الكونتر بارتي ديالها كتكون عند الفورنيسور هو البرودوي ا ريسيفوار. يعني ديما في لا كونتابيليتي اي اوبيراسيون كيكون فيها دو بارتي، يعني كيكون واحد الفورنيسور وكيكون واحد الكليون. دونك الا كان شارج ا بي بور لو كليون راه يكون برودوي ا ريسيفوار بور لو فورنيسور. اي لا ميم شوز بور لي شارج كونستاتي دافونس، يعني شارج كونستاتي دافونس بور لو كليون اي برودوي ا ريسيفوار برودوي كونستاتي دافونس pour le fournisseur. Donc, نبداو أول حاجة les produits à recevoir. C'est quoi les produits à recevoir? Les produits à recevoir, ce sont des produits qui ont leur origine dans l'exercice. يعني ce sont des produits racines de l'exercice et qui se rapportent à celui-ci, mais pour lesquels nous n'avons pas à l'inventaire des pièces justificatives. يعني l'entreprise دارت واحد البرودوي، مثلا باعت دي مارشانديز ولا باعت دي بيان ولا سي سيرفيس ولا اي اوبيراسيون كتدخل منها الفلوس. هاد لوبيراسيون ولا هاد البرودوي يعني هاد لونطري دو لارجون خاصين بالاكزيرسيس اكشيال وعندها علاقه بهاد الاكزيرسيس. نورمالمون على حساب البرانسيب ديال سبيسياليزاسيون اكزيرسيس هذا البرودوي خصو يتسجل في هذا الاكزيرسيس. ولكن لو بروبليم شنو هو؟ لو بروبليم هو ان البياس جيستيفيكاتيف ديال هذا البرودوي ديال هذا لوبيراسيون ولا ديال هذا لا فاكتور، لا فاكتور باغ اكزومبل ما جاتناش، ما كايناش في هذا الاكزيرسيس اللي حنا هذا البرودوي خاص به، ما تجي حتى الاكزيرسيس اللي جاي من بعد. دونك خاصنا نديروا لها لا ريغولاريزاسيون. علاش؟ حيت يكون عندنا واحد المشكل بان برودوي خاص بواحد ليكزيرسيس ولكن البياس جيستيفيكاتيف ديالو ما جينا حتى ليكزيرسيس اللي جاي من بعد. دونك هذا كيتسمى برودوي ا ريسيفوار. دونك سي كوا ان برودوي ا ريسيفوار؟ ان برودوي ا ريسيفوار هو واحد البرودوي، يعني واحد لوبيراسيون qui permet à l'entrée de l'argent pour une entreprise. Cette opération ou là ce produit et concerne l'exercice actuel. Mais la pièce justificative, nous n'avons pas à l'inventaire, ما عندناش في l'inventaire. Donc خصنا نديرو لها la régularisation، يعني او برودوي خاص بهذا الاكزرسيس ولكن البياس جيستيفيكاتيف ديالو ما كايناش، ما جينا حتى الاكزرسيس اللي جاي من بعد. Donc l'événement générateur de produits concerne l'exercice N, mais ce dernier ne sera enregistré que N plus 1. يعني ان هاد ليفينمون ولا هاد البرودوي راه كونسيرن ليكزرسيس N، ولكن هو البياس جيستيفيكاتيف ديالو ما تجينا حتى ان بلس 1. دونك خصنا نديرو لا ريغولاريزاسيون. دونك لي زيكريتور pour produire à recevoir du coup du principe de spécialisation des exercices. دونك دابا نشوفوا الحالات اللي عندنا بالنسبه ولا لي كونت ا utiliser. المهم هنا عندت لكم 4 كا. عندنا الكونت à utiliser. Donc هنا كنديبيتيو هاد لي كونت، ce sont des comptes de créances. عندنا الكونت 3417 rabais remise et restants à obtenir avoir non que reçu. Le compte ديال 3427 client facture à établir et créancier travaux non encore facturable. Et عندنا aussi le compte ديال 3487 créances rattachées aux autres débiteurs et le compte ديال 3493 intérêt curé et non reçu à percevoir. Donc غنشرح لكم كل كونت وامتى كنستعملو.
Donc غنبداو بالكونت ديال client facture à établir et créance sur travaux non encore facturables. Donc بالنسبة لهذا الكونت هذا كيتستعمل pour le cas يعني كيتستعمل pour le fournisseur يعني pour une entreprise اللي كدير واحد l'opération ديال الفونت يعني ان l'entreprise دارت واحد l'opération ديال الفونت par exemple vente de marchandises باعته لواحد الكليون هاد الفونت دو marchandises concerne l'exercice N l'exercice actuel mais la facture qui concerne هاد الفونت l'entreprise ما عادش ترسلها للكليون حتى l'exercice اللي جاي من بعد دونك راه opération de vente concerne l'exercice actuel mais البياس جيستيفيكاتيف هي لا فاكتور ما غاديش ترسلها لونتربريز حتى ليكزيرسيس اللي جاي من بعد دونك الا كانت عندنا هاد لوكا هذا ديال برودوي او سوفوار دونك كنديبيتيو لي كونت ديال 3427 كليون فاكتور ا établir et créancer travaux non encore facturables وكنكريديتيو الكونت ديال vente de marchandises ولا autre compte ديال vente de biens et services produits مثلا vente de produits finis واحد فيهم والكونت ديال TVA اللي هو état autre compte créditeur 4458 دونك هادو هما لي كونت اللي كنستعملهم دونك هنايا exemple un lot de marchandises d'une valeur de 10 000 dirhams a été envoyé le 27/12/2019 au client, mais la facture correspondante n'est pas encore reçue par le client. يعني l'entreprise باعت صيفطات واحد المارشانديز واحد لو ديال المارشانديز واحد الكليان صيفطاتو لي لو 27/12/2019 يعني ان هاد البرودوي ولا هاد لوبيراسيون راه دارت في 2019 Mais c'est quoi le problème? Le problème est que la facture ou la pièce justificative n'est pas encore reçue par le client. Et nous sommes l'inventaire ou pas même chez un client. Donc nous avons la régularisation ديالها. هذه le cas ديال client facture à établir et créance ses travaux non encore facturables. قلنا كنديبيتيو donc la comptabilisation كتكون في 31/12/2019 بحال tous les cas de la régularisation. Donc, un débité ou le compte du client facture à établir et créance sur travaux non encore facturables. Qu'un crédité ou le compte de vente de marchandises, un lot de marchandises. Ou qu'un crédité ou le compte de l'état autre compte créditeur. Donc, le vente de marchandises qui est triple hors taxe, les 10 000 dirhams. TVA 20%, 10% هي 2000. Ou le client facture à établir et créance sur travaux non encore facturables qui est 12 000 dirhams. Donc هذه لو كا دابا نشوفوا لو كا الثانيه هو ديال لي 3 زير غابي ريميز ليستون لي 3 زير دونك هاد لو كا ديال 3 زير à obtenir non encore reçu يعني رابي ريميز ليستون امتى كنستعملوا هاد لو كا كنستعملوا هاد لو كا pour une entreprise اللي استفدت من واحد la réduction commerciale hors facture يعني une facture à voir l'entreprise استفدت منها يعني entrer de l'argent ولكن c'est quoi le problème هو أن le fournisseur ما صيفطش l'entreprise البياس justificatif اللي هي la facture à voir donc إلا كان عندنا 3 heures à obtenir à voir non encore reçu كنديبيتيو les comptes ديال 3 heures, rabais remise et liston à obtenir avoir non encore reçu. Aucun crédité le compte dial 61/19 dial 3 heures à obtenir sur achat de marchandises par exemple. Aucun crédité aussi le compte dial TVA, les rois est à autre compte débiteur. Donc, exemple, le fournisseur Karim nous a promis une ristourne de 4 000 dirhams sur les achats de 2019 la facture à voir n'est pas encore reçue واحد الملاحظه مهمه راه كاين شي واحد كيقول لك كيفاش هذا البرودوي ريسيفوار وانت درتي الكونت ديال لي شارج خاصكم تعرفوا بان هذه راه فاكتور افوار لا فاكتور افوار راه ماشي هي لا فاكتور دوا لا فاكتور افوار كنديروا لي كونتر باساسيون دي زيكريتير
يعني ان في هذا لوكا واخا هذا راه كونت دي شارج ولكن كيتعتبر برودوي بور لونتربريز. علاش برودوي بور لونتربريز؟ لان لونتربريز استافدت من واحد الريديكسيون كوميرسيال اللي هي سيبليمونتير. دونك هذا بحال شي اونتري دو لارجون، داكشي علاش كنديرو هنايا. اي اوسي بور لو كونت ديال تي في ايتا اوتر كونت ديبيتور، راه ما كنديروش الكونت ديال اوتر كونت كريديتور، كنديرو ديبيتور. علاش؟ لان هذه فاكتور افوار، والفاكتور افوار لي كونت كيتبدلوا ماشي بحال هنا. هنا درنا ايتا اوتر كونت كريديتور، علاش؟ لان هذه فاكتور دوا كتكون ايتا كونت كريديتور في الكريدي، ولكن فاكتور افوار هذه نورمالمون خاصها تكون في الديبي، ولكن هذه فاكتور افوار. دونك داكشي علاش دارت بالكريدي، يعني ان هادشي حيت كاين شي واحد كيتلف هادشي يعقلوا عليه بحال هكا. دونك l'exemple, le fournisseur Karim nous a promis une ristourne de 4000 dirhams des achats de 2019. La facture à voir n'est pas encore reçue. Donc, هنايا facture à voir اللي هي ديال واحد الريستورن اور فاكتور استفدت منه لونتربريز، اللي واحد الفورنيسور عطانا واحد الوعد انه يعطينا واحد الريستور ديال 4000 درهم، ولكن لو بروبليم هو ان البياس جيستيفيكاتيف يعني لا فاكتور باقي ما وصلتناش، ما غاديش توصلنا حتى العام اللي جاي من بعد. دونك خصنا نديرو لا ريغولاريزاسيون ديال هاد البرودوي هذا. دونك كنديبيتيو الكون ديال غابي روميز ريستون ا اوبتونير افور نون اونكور روسي، وكنكريديتيو الكون ديال 3 اوبتونير سير اشا دو مارشانديز، و والكريديتيو الكون ديال ايتا اوتر كونت ديبيتور. هذا كيدخل ب 4000 درهم، المونطون ديال ريستور تي في 20% يعني 800، وهذا كيدخل بالتي تي سي ولا نيتا ديدوير اللي هو 4800. دابا نشوفوا كا اخرى ديال لي زانتيري كوري اي نون يوشي ا بيرسيفوار. دونك هذا في لوكا ديال لي زانتيري. Les intérêts, ce sont des intérêts reçus. Intérêts produits assimilés. يعني l'entreprise استفدت من des intérêts، ولكن le problème هو أن البياس جيستيفيكاتيف ما غاديش تجينا حتى ليكزيرسيس اللي جاي من بعد. يعني أن هاد لي زانتيري راه خاصين بهاد ليكزيرسيس ولا اون بارتي فيهم خاصين بهاد ليكزيرسيس، ولكن البياس جيستيفيكاتيف ديالهم ما عاد كاين حتى ليكزيرسيس اللي جاي من بعد. دونك كنديبيتيو الكونت ديال انتيري كوري اي نون يشي ا بيرسيفوار، وكنكريديتيو لي كونت ديال 7381 انتيري برودوي اسيميلي، والكونت ديال ايتا اوتر كونت كريديتور اللي هو ديال تي في. دونك اكزامبل، un prêt est consenté à monsieur Karim le 1-10 2019, le 1er octobre 2019, d'un montant de 600 000 dirhams. Les intérêts sont à encaisser semestriellement, يعني مرة في 6 شهور كتخلصوا les intérêts à terme échu au taux annuel de 6% TVA 20%. يعني أن l'entreprise السنة اللي فاتت واحد السيد واحد المونطون ديال 600 000 درهم 600,000 درهم السنة اللي فاتوا في لو 1-10 2019. Donc les intérêts sont encaissés semestriellement، يعني les intérêts كيتخلصوا مرة في 6 شهور. يعني الانتيغي الاول غادي يكون من لو 1-10 حتى لو 31 3، يعني 6 موا لو 31 3. ولكن امتى كيكون البايمون ولا البياس جيستيفيكاتيف؟ البايمون ما كيكون حتى لو 31 3 عاد يكون، ولكن 2020 شنو كتلاحظوا؟ كتلاحظوا بان كاين واحد 3 شهور في 2019 شهر 10 11 12، وعندنا 3 شهور في 2020. هذاك 3 شهور ديال 2020 ما عندنا ما نديرو بها، هذيك راه كونسيرن ليكزيرسيس 2020. ولكن شنو المشكل؟ المشكل هما هذوك 3 شهور اللي كاينين في 2019. هذوك 3 شهور اللي كاينين في 2019 يعني هذوك لي زانتيغ اللي خاصين في 2019، ولكن البياس جيستيفيكاتيف ديالهم يعني الخلاص ديالهم ما غادي يكون حتى 2020. دونك خاصنا هذيك 3 موا نديروها لا ريغولاريزاسيون ديالها، كنشوفوا غير ديك 3 موا اللي كاينين في 2019 هي اللي كنحسبوا. دونك انتيغي برودوي اسيميلي لي زانتيغي كنحسبوهم، كنسدو 600,000 درهم كنضربوها 6% كنضربوها في 3 على 12. علاش 3 على 12؟ حيت كنشوفوا غير ديك المده اللي كانت في ليكزيرسيس 2019 هي 3 شهور، عندك 10 11 12 3 شهور كنحسبوا غير ديال 3 شهور هي 9000، والتي في 20% 9000 20% 1800. دونك غنديروا لا ريغولاريزاسيون، غنديبيتيو الكون ديال انتيغي كوري اون شي ا بيرسيفوار،
كنكريديتيو الكون ديال انتيري برودوي اسيميلي وكنكريديتيو الكون ديال ايتا اوتر كونت كريديتور. دونك المونطون ديال اي بي ا انتيري برودوي اسيميلي هو 9000 والتي في 1800 وانتيري كوري نونشي ا بيرسوفوار 10800 درهم. اوسي ممكن ان هاد لو كا ديال انتيري كوري نونشي ا بيرسوفوار تكون في لو كا مثلا ديال لي زانتيغي اللي كتعطى على لي بلاسمون ولا باغ اكزومبل لي زانتيغي على مثلا لي زوبليغاسيون. Par exemple, l'entreprise a des obligations que tu dois les intérêts ou les revenus des titres, par exemple, ou l'intérêt à les titres. Il y a les intérêts. Donc, آخر cas, on voit les créances rattachées aux autres débiteurs. يعني créances rattachées aux autres débiteurs. يعني أن درنا واحد l'opération اللي هي produit entrée de l'argent, quelle que soit l'opération, entrée de l'argent, ولكن البياس justificatif ما عادش يجيني حتى l'exercice جاي من البعد. دونك créance rattachée au autre débiteur، يعني شي حاجة كنتسالوها لواحد الشخص. دونك كنديبيتيو لي كون ديال 3487 اللي هو créance rattachée aux autres débiteurs. وكنكريديتيو الكونت ديال 71 ديال فون دو برودوي اكسيسوار. نورمالمون هذا اللي كيكون بزاف ديال فون دو برودوي اكسيسوار. ديما الا عطانا شي اوبيراسيون فيها فون دو برودوي اكسيسوار راه كنديرو هذا الكونت ديال كريونس راتاشي اوز اوتر ديبيتور. ليكزومبل لو لويي ا انكيسي، هذا راه لويي روسي يعني لوكاسيون دي فير روسي. Le loyer a encaissé pour un local de l'entreprise pour le dernier trimestre de 2019 n'est pas encore payé par le client, montant 4000 dirhams. يعني عندنا dernier trimestre يعني 4 شهور 3 شهور الأخيرة في 2019 مازال ما تخلصت. يعني أنا البيس جيستيفيكاتيف ديالها ما عادش تكون حتى 2020. دونك خاصنا نديرو لها لا ريغولاريزاسيون. دونك كنديبيتيو الكون ديال كريونس راتاشي aux autres débiteurs 4000 dirhams وكنكريديتيو الكون ديال فونت برودوي اكسيسوار 4000 درهم. دونك نتمنى انكم استفدتوا من هذا البارتي هذا. ان شاء الله بقات لنا اخر بارتي نزيدوها اللي هي البارتي ديال لي برودوي كونستاتي دافونس. ابري ندير لكم واحد سيري ديكزيرسيس خاصه بالريغولاريزاسيون تفهموا ان شاء الله مزيان.